مطمئنة، نسأل الله أن يرزقنا وإياكم ذلك. ثانيا يا إخواني، أوصي نفسي وإياكم بتجديد التوبة النصوح إلى الله ومفارقة كل معصية وترك كل مخالفة. إن رمضان يا أيها الإخوة مدرسة تربوية عظيمة تربينا فيها على أن نترك الحلال الذي أحله الله لنا وقتا من الزمن تعبدا لربنا، وهذا يربينا على أن من ترك الحلال بإرادته طاعة لربه فمن باب أولى وأحرى وأجدر، بل ويجب عليه أن يترك الحرام الذي حرمه الله عليه، وأن لا يقع في المحذور الذي حذره الله منه. وقد قال الله عز وجل: ويحذركم الله نفسه. فعليك أن تحذر عقاب الله وتحذر ما يغضب الله وما يسخط الله عليك، وعليك أن تعمل بمرضاته وتجدد التوبة إليه كل حين، فالتوبة كما قال العلماء وظيفة العمر لا تنتهي أبدا، ولذا لا يزال الأمر من الله عز وجل قائما: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ثالثا أيها الإخوة الكرام، أوصي نفسي وإياكم بأن نحذر من فتنة الدنيا وأن نحذر من فتنة المال. قال ربنا عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ماذا؟ عن ذكر الله. أجيبوا، عن ماذا؟ عن ذكر الله. ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. الخاسر حقا والعياذ بالله هو الذي يلهيه ماله أو منصبه أو شهادته أو عمله أو فتنة من الفتن أو حتى ولده يلهيه عن ذكر الله عز وجل. فليحذر المؤمن على نفسه، وخصوصا في هذه البلاد، والفتن فيها كثيرة وكل الأجواء فيها مفتوحة على مصاريعها لا تغلق أمام أحد. لكن المؤمن الذي وحد الله، المؤمن الذي وحد الله يجب أن يراقب الله في كل حركة، ويجب أن يراقب الله في كل كلمة. فإن كان البشر قد أتاحوا لك حرية من الحريات فانظر أولا هل تخالف شرع ربك أم توافق هدي ربك، فامتثل أو اتركها طاعة لله رب العالمين. احذروا أن تفتنكم الدنيا هنا عن صلاتكم أو عباداتكم أو ذكركم لله عز وجل. احذروا أن تفتنكم البيئة هنا عن الالتزام بالسلوكيات الإسلامية والأخلاق الإسلامية. كل مسلم هنا يا أيها الإخوة إنما هو صورة للإسلام، صورة للإسلام، فيجب أن يكون صورة مشرقة، صورة مضيئة بنظافته في مظهره واتباعه للنبي صلى الله عليه وسلم حتى في هيئته وشكله وثوبه عليه الصلاة والسلام، وامتثاله للأخلاق الحميدة، أخلاق رسول الله من الصدق والأمانة والإخلاص وإتقان العمل وحب الخير للناس والتفاني في الحب في الخير والتضحية في سبيل رب العالمين. يجب أن تكون صورة مشرقة لأخلاق الإسلام. رابعا يا أيها الإخوة الكرام، إياكم أن تهملوا تربية أبنائكم، إياكم أن تغركم مظاهر الحضارة هنا، فإنها مظاهر حضارة خلابة، لكنها في كثير من الأمور جوفاء من الداخل. فيجب أن تربوا أبناءكم على كتاب الله وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. خامسا يجب أن تحذروا وتحذروا أبناءكم وبناتكم من صحبة السوء،
فإن الصاحب ساحب، وإن القرين يعرف بالقرين. قال النبي الأمين عليه الصلاة والسلام رب العالمين: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. وورد عنه صلى الله عليه وسلم: لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي. افهموا هذا وانتبهوا إليه، ولست بحاجة إلى توضيحه أكثر من ذلك. لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي. إذا كنت في قوم فصاحب خيارهم، ولا تصحب الأردى فتردى مع الردي. عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه، فكل قرين بالمقارن يقتدي. قال الله: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. خامسا أو سادسا يا أيها الإخوة الكرام، أوصي نفسي وإياكم بالحذر من فتنة النساء، فإن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما تركت بعدي فتنة أشد على الرجال من النساء. وإن من أكثر ما ابتلي به الناس هنا الاختلاط الزائد عن حده بين الرجال والنساء، فاحذروا من ذلك. فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدخل من باب المسجد ومعه الصحابة، والنساء يدخلن من نفس الباب، فأمر النبي عليه الصلاة والسلام بصنع باب جديد، وقال: لو تركنا هذا الباب للنساء. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول حتى في الصلاة: خير صفوف الرجال أولها وشرها آخرها، وخير صفوف النساء آخرها وشرها أولها. لماذا جعل خير صفوف النساء آخرها؟ ولماذا جعل شر صفوف النساء أولها وشر صفوف الرجال آخرها؟ لما بين الرجال والنساء من القرب الذي يتوقع منه وقوع الشر. فاحذروا من الاختلاط إلا في حدوده التي توافق الشرع قدر ما تستطيعون. بارك الله فيكم. وكلامي هذا قد يصور للبعض أننا نذم النساء أو نعيب النساء، فأوجه كلمة لأخواتي الكريمات: أيتها المسلمة، أيتها المؤمنة، أيتها المرأة الكريمة، أنت في الإسلام لست هينة أبدا، بل أنت جوهرة غالية، جوهرة مصونة، والدنيا كلها تعلم، والعقلاء في الدنيا كلها يعلمون أن من كان يملك جوهرة فإنه لا يضعها في يده هكذا ويكشفها للناس أجمعين، وإنما يصونها ويسترها ويحافظ عليها لتظل كريمة مصونة على حالها. وهكذا أنت أيتها الكريمة، وأنت هنا بالذات في هذه البلاد صورة للإسلام، فيجب أن تكوني صورة للإسلام في مظهرك، يجب أن تكوني صورة للإسلام في ملابسك، يجب أن تكوني صورة لأزواج النبي صلى الله عليه وسلم والصحابيات الكريمات اللاتي كن حول رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحجاب يا أختي الكريمة ليس أمرا هينا، الحجاب ليس أمرا أنت مخيرة فيه، وإنما الحجاب مفروض عليك كما فرضت عليك الصلاة. أو تأخذين بعضا من الكتاب وتتركين بعضا؟ أعيذك بالله أن تقعي في هذه الآية: أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، نعوذ بالله من الخزي والعذاب. فيا أختاه استقيمي على منهج الله واتبعي سنة رسول الله،
وخذي قدوتك أزواج محمد بن عبد الله صلى عليه الله. والزمي الحجاب، والزمي العفاف، والزمي الحياء، واحذري من الاختلاط بالرجال، واحذري من مصاحبة الشباب، وكوني عفيفة، وكوني مصونة، وكوني طاهرة، فأنت صورة للإسلام. وأخيرا أوصي نفسي وإياكم جميعا بصلة الأرحام وببر الوالدين، وأحذر نفسي وإياكم من قطيعة الرحم وعقوق الوالدين. قال الله عز وجل: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله، نعوذ بالله، فأصمهم وأعمى أبصارهم. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه لا يدخل الجنة قاطع رحم. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه لا يدخل الجنة عاق لوالديه، لا يدخل الجنة عاق لوالديه، بل لقد جعل النبي صلى الله عليه وسلم عقوق الوالدين من أكبر الكبائر. فيا هذا يا من فارق أباه وأمه وأغضبهما منذ سنين، احذر عقوق الوالدين في الدنيا قبل الآخرة، فإن العقوق يرد عليك في الدنيا من أولادك أولا، ثم تكون العقوبة في نار جهنم، نسأل الله السلامة. اتق الله في والديك، ارعى حقهما، اتصل بأمك التي لم تكلمها منذ سنة أو أكثر، كلم أباك واستعطفه واطلب رضاه ولو كان أبوك مشركا أو كافرا. قال الله: وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما، وفي الوقت ذاته ماذا؟ وصاحبهما في الدنيا معروفا، أي وإن كانا كافرين أو مشركين. فأوصيك بصلة الرحم، فإنه كما أخبر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره، أن يؤخر في عمره تأخير مدة أو زيادة بركة، فليصل رحمه. وأعود فأهنئكم جميعا وأهنئ نفسي بهذا العيد المبارك، وأذكركم أخيرا بأن لا تنسوا إخوانكم المستضعفين في كل مكان، فأنتم هنا تحتفلون بالعيد وأطفالكم يفرحون ويلعبون، وطفلكم الصغير يمسك لعبة في يده، وفي المقابل لكم إخوان مسلمون معذبون في كل مكان، أطفالهم يضربون بالحجارة وتلقى عليهم القنابل ويحرقون ويذبحون. ففي الوقت الذي يلعب فيه أطفالكم ويمرحون، لا تنسوا أطفال المسلمين من صدقاتكم أو على الأقل من دعواتكم. بارك الله فيكم وجعلني وإياكم من السعداء في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا وارحمنا، وعافنا واعف عنا، وأكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا. اللهم ارزقنا الثبات على الحق والخير بعد رمضان، اللهم ارزقنا الثبات على الطاعات بعد رمضان، اللهم ارزقنا الثبات على الطاعات بعد رمضان. اللهم تول أمرنا وأحسن عاقبتنا، واجعلنا من السعداء في الدنيا والآخرة. بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم، والحمد لله أنني أنهيت خطبتي سريعا قبل أن أسقط من منبركم الواهي هذا، والحمد لله رب العالمين.